اليوم رايحين على سوق السمك، فتعالوا معي. معلومة الملصقات مشان الناس ما تبينه. وصلنا على سوق السمك. طبعا هون في بحر كتير حلو منظره، ثانية اورجيكم. بدي اجيب ربيان وبدي اجيب سلمون وبدي اجيب سبريم. هو السبريم وهذا السلمون وهذا هو الربيان. حبايبي انا المفضل عندي سلمون والله الصراحة، هاي بدها تصير ببطني انا. وصيت الزلمة عليهم ورح نخليهم يعملوا هون. السلمون مشوي والسبريم مقلي والربيان نص مقلي نص مشوي. انتظر السمك بفارغ الصبر، حاسه حالي قطة عم تستنى السمك مشان تنتشو هيك وتمشي. شوفوا لي منظر البحر قديش حلو. حنجيب مع السمك رز وبطاطا مقلية، بس مو من هون يعني. وصل السمك، يا الله ريحته كتير حلوة. جبنا الرز من هون، رز صياديه، ريحته بتشهي. رح نروح هلا على البيت. تا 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 تا، جبت السمك. تعالوا اسوي لكم تراتور والبطاطا. شكل الطاولة بشهي. هذا هو السلمون وهذا هو التراتور طبعا اهم شيء. هذا الرز صياديه، جمبري مشوي وجمبري مقلي وسل... sorry هذا سبريم، سبريم اطيب شيء جبناه مقلي كثير طيب. وهي بطاطا، اهم عنصر بهالطاوله البطاطا. كاتشاب، توم. والله ريحه الاكل بتشهي بتشهي. بسم الله، بلش البطاطا اطيب شيء. بسم الله. طلعوا هي السمكة. اشتركوا في القناة. تشتركوا بالقناة ما تشتركوا. نبدأ هيك على قفازي بالأم، قفاز عليه يا جماعة. بسم الله. شوفوا شوفوا شوفوا. شوفوا اللذاذة، شوفوا الطعمة. تراتور. سلمون. شوفوا قديش juicy juicy juicy. مشوية بتشهي. شوفولي مقلي. الرز. خيالية. شوفوا كنت قبل أخاف أنا بس الجمبري. شوفوا هيك مقطيبة، هي هيك بتجيبوها تعملوا لها هيك. حبايبي هي نهاية الفيديو، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس. بتحبوا السمك اكتبوا لي بالكومنتات. bye.